عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وتلقاكم فيديوهاتي وأنتم في أحسن الأحوال. حاولوا أنكم تنشروا الطمأنينية بين الناس، ومن يحدثكم عن زمن مخيف حدثوه عن رب لطيف. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا، واللهم ارفع عنا هذا الوباء عاجلا غير آجل يا رب العالمين. في فيديو اليوم راح نتحدث على عدة طرق طبيعية لعلاج السعال أو الكحة، وبمكونات موجودة في البيت تاعنا وبعيدا عن المستشفيات. قبل ما نبدأ مع بعض الفيديو، اللي مش مشترك يشترك فضلا وليس أمرا، مع تفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. Et je tiens également à remercier tous les abonnés pour leurs likes et commentaires ليشجعوني أكثر إني نواصل. كيف تعالج نفسك من السعال أو الكحة في البيت وبأفضل بروتوكول وبعيدا عن المستشفيات؟ راح نقول لكم على علاجات منزلية يمكن أنكم تصنعوها في بيوتكم وبمكونات موجودة عندكم، علاجات مجربة ونتائجها مضمونة. أول علاج لما تحس بأي أعراض بداية السعال أو حتى سكام تسكيروم أو نيكيكول أو وجود البلغم في الحلق، حاولوا أنكم تتناولوا مشروب الشاي الأخضر بالعسل والليمون. فالشاي الأخضر المحلى بالعسل والمقطر عليه بضع قطرات من الليمون ممكن أنه يكون مهدئ جيد للسعال، وقد أثبتت العديد من الدراسات والأبحاث العلمية أن المواد الفعالة في الشاي الأخضر عندما تلتقي مع العسل والليمون فإنها تعمل على رفع كفاءة الجهاز المناعي وتعمل على تهدئة السعال بشكل رائع جدا. كما أن هناك إجماع بين اختصاصي التغذية العلاجية أن مشروب الشاي الأخضر بالعسل والليمون سيكون بداية رائعة من أجل التخلص من السعال ووجود البلغم في الحلق وفي الصدر. ثاني علاج بخار الماء اللي هو هام جدا. حاولوا أنكم تغسلوا كامل هذوك الجراثيم، فراح تلاحظوا أنه الاستحمام راح يمنحكم شعور رائع في كل مرة تكونوا فيها مرضى. فإضافة إلى أنه يخلص الجسد تاعك من العرق المحمل بالجراثيم، فبخار الماء مفيد جدا لتسكين السعال. وهناك طرق مختلفة للحصول على بخار الماء أو حتى بخار بعض الأعشاب المفيدة، وعلى رأسها البابونج لكمون. فاستنشاق ذلك البخار يعمل على تخفيف المخاط في القنوات الأنفية ويمنحكم شعور بالاسترخاء. العلاج الثالث، إذا حسيتوا بوجود سعال خفيف أو بداية التهاب في الحلق أو وجود بلغم في الحلق أو في الصدر، حاولوا أنكم تعصروا الليمون وتعملوا غرغرة بالليمون. فالليمون هو أفضل علاج مجرب وفعال لتخفيف الالتهاب والتورم. يستخدم هذا العلاج عادة لالتهاب الحلق، لكن ثبت أن الغرغرة بالليمون أحيانا لها فعالية في تنقية المنطقة وعلاج السعال أيضا، إذ يساعد الليمون على تخفيف الالتهاب والتورم في الحلق اللذين قد يسببان السعال في بعض الأحيان. فننصحكم بالغرغرة بالليمون، فالليمون له ضوابط رائعة في علاج نزلات البرد والإنفلونزا والسعال. السبب الرئيسي في حدوث التهيج في منطقة الرئتين، هذا التهيج سبب تاعه التلوث بشكل عام، تلوث بيئي، تلوث من الأطعمة أو حتى من التدخين. فهناك أهداب هي تبرزات شعرية صغيرة في الغشاء المخاطي سيديسيل. هذه الأهداب تقوم بالتخلص من هذا البلغم، ولكن عندما يصل التلوث والالتهاب إلى درجة كبيرة لا تستطيع الأهداب هذه التخلص منه، ويبدأ البلغم بالتجمع وقد يكون بكتيري أو فيروسي. عند حدوث الالتهاب البكتيري يتغير لون البلغم ويتم مشاهدته بصور وألوان مختلفة، وهذه الألوان تدل على قدر التلوث وقدر الالتهاب، ويمكن أن يصل البلغم إلى اللون الأسود أو اللون الأحمر مع وجود الدم، وكل ما زاد اللون تكون الأهداب في تلاشي وتتوقف عن العمل. فحاولوا أنكم تدخلوا فورا، وعليكم أنكم تتناولوا مشروب البابونج. وهذا رابع علاج. فالبابونج هو مضاد للالتهاب وينظف التلوث الحاصل وخصوصا عند المدخنين، إذ من الضروري استخدام البابونج بشكل يومي، فيتم تنظيف كل ما يتركه النيكوتين والغبار. لابد
في هذا المسار تحديد استثمار البابونج الرائع في 3 اتجاهات. أولا الغرغرة بالبابونج، حيث يساعد شاي البابونج على التخلص من التهاب الحلق بسبب خواصه المهدئة والمسكنة. ثانيا تبخيرة البابونج. وثالثا تناول مشروب البابونج. خامس علاج زيت السمسم. استخدام زيت السمسم يخفف السعال ويوسع الشعب الهوائية ويخلص من ضيق التنفس ويطرد البلغم. هناك طريقتين. الطريقة الأولى من خلال تدفئة زيت السمسم وتدليك منطقة الصدر بزيت السمسم لمدة 30 أو 20 دقيقة بشكل دائري، فتكون الرئتين أصبحت نظيفة والأهداب تعمل بكفاءة لأنها هي التي تخرج البلغم وتساعد على التنظيف. الطريقة الثانية بتناول زيت السمسم، إن ذلك يعمل على ترطيب تلك المنطقة التي تتعرض لهذا الالتهاب. سادس علاج، أحد أهم النقط العلاجية إلى جانب كل ما ذكرت، هو تناول هذا المشروب المعجزة. إنه عين الجرادة أو الشبت غرانداناث. فتأتي ببذور الشبت مقدار ملعقة طعام كبيرة، يعني فيها سوب، ويتم غليها جيدا لمدة 3 دقائق، ثم يتم شرب كوب من مغلي عين الجرادة أو الشبت. ويفضل أن يتم تناول هذا المشروب قبل النوم مباشرة، فهو يساعد بخصائصه المهدئة على الحصول على نتائج مبهرة ونوم هادئ. وعند تناول هذا الكوب ستشعر بالفرق وسيخف السعال بشكل كبير. إلى جانب ذلك راح نقول لكم على مغلي القرنفل. ممكن انكم تاخذوا مسمارين الى 3 من القرنفل واوراق الزعتر واوراق الريحان، يتم غليهم مع بعض. يتم اولا غلي القرنفل لمدة 3 دقائق لانه صلب، ومن ثم وضع اوراق الزعتر والريحان لمدة نصف دقيقة، ويترك هذا الماء المغلي حتى يصبح دافئ ويتم شربه والغرغرة به. ثامن علاج، عندما تشعر بوجود هذه المشكلة فيمكن أيضا أنك تستخدم الثوم. يتم طحن الثوم مع البصل والشبت والقليل من الطماطم، وراح يتوفر معاكم طبق من السلطة الغني. ولما تتناولوا هذا الطبق راح يسمح بالتعرق الشديد، والتعرق يعني إزالة السموم من الجسم، ويتم التخلص من الفيروسات والبكتيريا. ولا ننسى أيضا شرب الماء في هذه الحالة حتى يكون الجسم دوما رطب، وإن شاء الله ستشعرون بالفرق. في هذه المرحلة يمكن أنك تحرص كذلك على بلع فص من الثوم يوميا في الصباح الباكر، إذ أن الثوم يحتوي على أقوى المضادات الحيوية الطبيعية التي ستحارب معك إلى جانب إجراءاتك التي قمت بتنفيذها، وستشعر بالفرق. نتمنى أن هذه المعلومات نالت إعجابكم وقدرت أني نفيدكم، وشكرا لكم على حسن المتابعة وكرم الإصغاء.